وعليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخواني أخواتي في هذه النشرة الجوية الخاصة بتوقعات أحوال الطقس في المغرب. فإن شاء الله سوف نقدم لكم آخر توقعات ابتداء من بعد واليوم والأيام القادمة. وإذا كنت أخي تشاهد هذه القناة لأول مرة فلا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد في نشراتنا المقبلة. من المتوقع بعد زمن هبوب رياح قوية نوعا ما قد تصل سرعتها ما بين 70 و 76 كيلومتر في الساعة. قد تنقل من مناطق ميدلت تمنية تجيج من المنطقة الشرقية بتنغة بان تاكورا المسكيت ورزة اليومين تطاح تهم سوس بكل من الميم الصويرة تهم طنطا الجيرية السمارة طرفها هي العيون بوجدو بقرة الوقت الجمهور في جو أوسط والدخلة. أما توقعات العواصف الرعدية بعد اليوم أن تكون الأجواء مستقرة وصافية بربوع المملكة. قد تظهر بعض التكونات المتفرقة قد تهم مرتفعات الأطلس الكبير والمتوسط. الأربعاء أن تكون السماء مستقرة وصافية بربوع المملكة. يوم الخميس أن تكون السماء صافية ومستقرة بمعظم المناطق. قد تظهر بعض التكونات المتفرقة قد تهم أقصى قمة جنوبية بمنطقة أو سد. يوم الجمعة أن تكون السماء مستقرة وصافية بمعظم المناطق مع عواصف جد قوية قد تهم منطقة الدخلة وأوسط بن أنظران. يوم السبت أن تكون السماء مستقرة وصافية بربوع المملكة. ويوم الأحد تكون الأجواء مستقرة وصافية بمعظم المناطق. قد تظهر بعض التكونات قليلا من قدر مرتفعات الأطلال كمتوسط المنطقة الشرقية. يوم الثلاثاء أن تكون السماء مستقرة وصافية بربوع المملكة. قد تظهر بعض التكونات القوية قد تهم المنطقة الشرقية وجنوبها مرتفعات الأطلال كمتوسط وغرب الريف ومنطقة سوس. من الأربعاء والخميس قد تكون السماء مستقرة وصافية بربوع المملكة. قد تظهر بعض التكونات القوية قد تهم منطقة سوس بشمال قليلا جنوبية بالمنطقة الشرقية بالمرتفعات الأطلال والمتوسط والجنوب الشرقي.